هاد الحركة اللي درتي واش كتساهم في اطفاء نار الفتنة اللي déjà نايضه ما بين الشعبين و déjà منوضينها الناس ديال الانترنت؟ دابا تصور شي مكلخ عاوتاني واحد اخر بحالك هنا في المغرب غادي يدير نفس الحركه، وصافي. كتعطيو نتوما ديما كتعطيو المنتوج، كتعطيو واحد الفيديوهات اللي غادي يسترزقوا بها الناس ديال الانترنت على ظهركم يا المكلخين يا الحمير، حيت حنا نسعى الى اطفاء نار الفتنة اللي نايضه ما بين جوج خوت، جوج توام، نفس اللغه، نفس كلشي، جامعنا احسن حاجة من غير البلاد، جامعنا الاسلام. هاد الحركة اللي درتي واش كتساهم باطفاء نار الفتنه؟ واش كيبغيها الله عز وجل ولا لا؟ déjà هاد الحركة هادي صافي، دابا غادي كلشي في الانترنت غادي يبدا يدوي. يعني عطيتي واحد المنتوج الناس اللي كيسترزقوا في السبان ديال البلدين، عطيتهم واحد المنتوج اللي كيسبوا الجزائر واللي كيسبوا المغرب، عطيتهم باش يدبروا على راسهم في هاد اللقطة هادي. زعما انت ويلي دافعتي جات فرنسا وتريتي فيهم تخربيق. اصاحبي راه حنا خوت، انت مكلخ ويجي شي مكلخ واحد اخر يديرهم ونبقاو غاديين بحال هكا. وهاد المكلخين ديال الانترنت هما خصهم غير فين شي فيديو بحال هكا فين يدوروا الصرف على الظهر الاغبياء. رمضان هذا صاحبي، رمضان داخلين عليه ان شاء الله، وهاد الشيء ديال الفتنة خصو يحبس، خصو يحبس. السياسة نخليوها الناس الاولياء الامور. حنا باش دخلنا؟ حنا كشعبين حنا اش دخلنا السياسه؟ خليوها الناس ديال السياسه، اولياء الامور. حنا اش دخلنا؟ يجي واحد مكلخ يسب ولي الامر ديالك، يجي واحد مكلخ يسب ولي الامر ديالي، وبقات بحال هكا صافي. كما قلت، كتعطيو واحد المنتوج الناس ديال الانترنت، دوك الكالاخيستان، دوك المكلخين، كتعطيهم واحد المنتوج باش يدوروا الصرف صافي. حيت الا طفات نار الفتنة ما بين المغرب والجزائر، وان شاء الله غادي تطفى بزز من يماهم كاملين هادو اللي كيسبوا من كلا الطرفين، من غتطفى ديك الساعة بقى يصوروا الريح، ديك الساعة يمشيو يديروا روتين يومي ديال الفتنة وديال الشر. هادشي ما كيبغيش الله. حنا في العواشر وداخلين على ابواب ديال رمضان، نحاولوا اي واحد من الموقع ديالو في نار الفتنة باش ما كان، باش ما كان. السلام عليكم ورحمة الله.